مستوى عملية الابعاد. حذري شباب حذري، وهنا محاولة التوغل. ماذا يشير الحكم؟ يمنح مخالف لفائدة المنتخب الجزائري. أريد أن يستثمر هذه الأجوال حامد العزيز بومنقيش. تنفيذ المخالفة يسارية فوق المرمى كانت بعيدة. ركلة مرمى لفائدة المنتخب الوطني المغربي. نتابع في الصورة إيدي مستوى تشكيل المنتخب الوطني. كرة أمامية الجزائري. حذاري حذاري، فرصة توغل، فرصة تسدد ضعيفة، كانت ضيق عليه الخناق لاعب المنتخب الوطني المغربي. وبذلك اليوم كل من أيوب الحمامي عبد الصمد أمل جول أول بناء هجومي لأشبال الأطلس. هنا البحث عن التسديد، فرصة يلا تسدد لكن جانبا. جرب التسديد رمان عبر اللاعب أيوب الحمامي. مشات الكرة من الرواق الأيمن والحكم ماذا يشير مخالفة لفائدة المنتخب الجزائري. كانت من الجهة اليمنى عبر القائم الثاني. إبعاد من جانب أشبال الأطلس. هنا تسدد الكرة تتحول فوق المرمى بعيدة كل البعد. بعد يمنى تلعب طولية أمامية. البحث عن لاعب عبد الله الريحاني لاعب اتلتيكو الأولى. اذا تنفيذ الكره من ياسين خليفي. ياسين تسدد راسيه ومتابعه من جانب الحارس. اول تهديد مغربي في الصوره. يونس الجاع طويله فتش المهاجمين ثم براسيه الراسيه العكسيه للحارس حارس المنتخب. فرصه المغربيه، فرصه في الخطوره، فرصه ضاعت للمنتخب الوطني المغربي. خرج الكرة بسلاسة من الدفاع. هنا نتابع مطالبة بخطأ الحكم لم يحرك ساكنا. وفرصة مغربية متابعة من الجهة اليسرى. الجزائر كما قلت هناك اسماء في الدوري الفرنسي كوشالي إيدي فان زورياني لاعب مميز لاعب تولوز الفرنسي، وكذلك إيفان تشاغرا لاعب أجاكس. يعرف أيوب الحمامي هنا يحاول إيقاف هذه الهجمة للمنتخب الجزائري. يلا لا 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 فرصة جزائري تنفذ عبر القائم الثاني. ساك رفقة فريق اندرليخت الفرنس اندرليخت البلجيكي. نتابع هنا البحث عن العرضية. تلعب البحث الراسية، كرة من وسط الميدان. البحث عن التمرير بشكل جميل. انطلاقة، فرصة، البحث عن التوغل. واخر عيد مير محمد. تلعب كرة طويلة لفائدة المنتخب الجزائري، لكن إشارة بوجود التسلل. تسلل يحتسب على بن معزوز محمد سعيد. ونتمنى أن تحمل الجديد. هذه كرة طويلة أمامية مغربي الآن بالراس. تحضير فرصة لكن بعيدة. كرة شيمان توغل أيمن، فرصة مغربية. ماذا قال الحكم؟ قال ركلة العرضية تلعب في اتجاه منطقة الجزاء لكن بعيدة، لم تدبر بشكل جيد، لكن لا زالت مغربية. هنا الضغط متواصل بحث عن التسديد. تسدد الماتادور الاسباني. مشات كرة من الجهة اليمنى ملعوبة مغربية توغل منطقة الجزاء، لكن ماذا يشير الحكم؟ يشير ركلة مرمى. يستغرب لاعب المنتخب الوطني حمزة النهاري لقرار حكم المباراة على مستوى هذه اللقطة. هنا من الجهة المغربي هل ممكن أن يكسب أولا المعركة في وسط الميدان بحكم أنه هناك منافسة قوية في وسط الميدان ليظهر من المنتخب الجزائري بدأ يفطن لهذه العملية. مشات هذه كرة بابية وركلة مرمى. يشير الحكم بعد تدور بالسقوط من جانب واجب المنتخب. يوصل الكرة للجهة اليسرى والانطلاق من الطرف الأيسر، ويتدخل الحكم ليمنح المخالفة لفائدة المنتخب الوطني المغربي عبر وسيم. حمزة بوعلام تلعب تنفذ مغربية راسية. جول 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 عثمان بوخريس. عثمان بوخريس يفعل مع بداية الجولة الثانية. ما قلنا لكم هي مسألة فقط ثقة لعناصر المنتخب الوطني المغربي. بوخريس لم يكن متسللا بتاتا. هذا المنتخب هنا كرة أمامية. حذري شباب أرجوكم حذري. يجب إبعاد الكرة لحسن الحظ. هنا ركلة المرمى يشير الحكم بعد ما كان التوغل الخطور من
إبعادة تحضير تلقى من الأشياء اليسرى، كرة مغربية، فرصة الثانية الثاني يضيع بغرابة، عبد الله الرياضية، محاولة مغربية، تقدم إلى الطرف الأيسر، فرصة سلام البحث عن المراوغة، فرصة من جديد تدار الفرص الضائعة، بغرابة. المنتخب الوطني المغربي يجب أن تظهر في الجولة الثانية، يجب أن تظهر هنا ضربة مقاس سوية، لكن المنتخب الوطني المغربي بالنظر لإمكانيات هذه العناصر التي تسدد زاحفة أرضية وبين يدي الحارس الياس ماغو في المتابعة، يتبكر من محمد السادس سنة 2017 المباراة. أنا بطاقة صفراء يمنحها لعبد الله الريحاني، لا بطاقة صفراء ثانية لاعب المنتخب الجزائري، بطاقة صفراء لأنه كانت عنده بطاقة أولى. الحكم أنظر عبد الله الريحاني اللي عنده البطاقة الأولى، دي والمعنى والمهم من انطلاق من الجهة اليمنى، كرة مغربية للانطلاق، التوغل، فرصة لكن قبل الجهة اليمنى المغربية، البحث عن الفرصة، فرصة التوغل، لكن سبق الكرة وحول خطيرة، جول الثاني عبد الله الريحاني يمنح الثاني للمنتخب الوطني المغربي. لاحظوا الانطلاقة، لاحظوا العمل من حمزة الأنهاري، انطلق انسل الأنهاري الذي يباغت دفاع المنتخب الجزائري. قلت كذلك رقم 14 بالنسبة للاعب المنتخب الجزائري اللي دخل هو اللاعب جبريل، هذه تسديده مشات جانبا، الخاصه ينوجه بطاقه صفراء ثاني لعبد الصمد مالتو، لعب ضربه خطا، الياس ماغو تمشي لفائده المنتخب الجزائري، بحث عن التقدم واشاره بجانب الحكم المساعد. لاحظوا الاشواج جماهير تلعب من الجهه اليمنى في حدود الدقيقه 68، ملعوبه عبر القائم الثاني، ارتقاء وابعاد من طرف الحارس ماغو. الياس ارتقاء اكثر من رائع من جانب الياس ماغو، حارس مرمى لقى ضربه موجعه بعد الطرد اللي كان قبل حدث واستغله. يجب الانطلاقه، يجب التمرير، تاخر في ذلك حمزه الأنهاري. يا حمزه كان من دفاعيه، كره بالجهه اليمنى، الانطلاقه، البحث عن العرضيه، محاوله المغربيه لكن امام المنتخب الاسباني، تسدد ارضيه، تبعد اللقطة الأولى والثانية، إبعاد كانت سليمة، كرة أمامية مغربية، وطن مغربي، زيادة عددية بينية، فرصة، ماذا يفعل هذا الحكم؟ هل كان تسلل؟